كل شيء مبروك ان شاء الله على الناس اللي تستاهل واللي دات ان شاء الله، وكل شيء بالبركة عليهم، وربي ان شاء الله العقوبة للناس اللي ما داتش، ربي ان شاء الله. درت ال dossier في 2013 1er janvier، ناب ربي بدينا السكنة وسوفرينا في الكرا وما عندناش. الملف تاعي عنده من 2012، الحمد لله اكتملت الفرحة ان شاء الله، وطاحت لنا السكن ب 100 مسكن. الحمد لله كيف رجع لنا ربي وتحيا بلادنا معنا، وربي يرحم الشهداء. 83 للان هذا هو فرج ربي. من 83 كان عندي فرد طول واحد، دركا 6. من 83 وانا قاسي، واك تشوفوا يا دركا نعيو معطوب.